هلو حبايب قلبي، شنو راح نسوي اذا ايران وامريكا تريد تقصف العراق؟ تعالوا خلينا نقعد. يا هلا والله حبايب قلبي، فيديو جديد على قناتي. ابوس ايدك، شجع الشباب، شجع الشباب. مثل ما تشوفون، اليوم اني طالع كني مرشح. هلو، هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ هاي ترى غير شغله هاي. اول فيديو ويانا بخصوص العراق. تعرفون لبست هيك لان راح احكي العراق. في الموضوع على طول، نخش في الموضوع. فخلينا نشوف الفيديو. اذا اسرائيل او امريكا باكر مثلا قرروا، لا سامح الله، يستهدفون موقع كذا، يستهدفون شخصية كذا، شنو اللي عندنا؟ يطلع يفشر عليهم هو يعني. ما عندنا قوم من هاي الشيء، نطلع نفشر عليهم. شنو السالفة؟ هي بكيفها. خالي، الفشار ما يفيد، بس لو يفيد على قول كان فاد اهل المقام. اسمع اسمع الكارثة، صدق كذي. تعال ترامب تريد تقصفنا، اسمع. وهذا ترامب، اذا انت زلمة يلا تقصف وتشوف، اذا مو قواعدك والخليج نحرقه حرق، وانا على ابوك لا ابو حتى شرف. لا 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 تغلط، ارجوك سامح. ترامب، نوقفك عند حدك، احنا عراقيين. طيب ترامب، ما تطب العراق بعد. نسمع هيك، نشوف شي لقاء حلو العراق. اسمع. حبيبتك عافتك، قمت تدخل من ورا. الزلم خشنا، احنا نعوف من نعاف ابوه. والله زلم ابوه، شنو الزلمة ينقهر عمود مرة، المرة على عينه وراسي، نص المجتمع. بالبداية مدح المرأة، شوف شو نقول، شو يقول. هي ربتنا وسوتنا نسوان. شنو؟ هي ربتك سوتك نسوان؟ يلا نعذره، غلط غلط، ماكو واحد ما يغلط. خلينا نفوتها الاول شباب. مثل ما تشوفون، ماكو واحد بينا حاليا ما يعرف سورة الفاتحة. المرشح او اي واحد من يصعد المنصة لازم يقرأ سورة الفاتحة، فخلينا نشوف ايش راح يقرون. الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، إياك نعبد، مالك يوم الدين، وإياك نستعين. كمل، ها مرشح يقول لك اذا هسه ما ضابط سورة الفاتحة، لعد شلون راح تحكم العراق؟ اجمد كده ولا مش لا، بص ما تعيطش، مش عايزك كده، ها اجمد، لسه اللي جاي جامد. شباب، انا حافظ سورة الفاتحة واقدر احكم العراق. شو تقولون؟ ارشح نفسي للانتخابات؟ المهم عوفونا من هذا، ما اعرف هذا منين. باوع، احلى لقاء شفته، اسمع. يعني العراق انت والله من يعني شيء، يعني لاعب والله بالوزارة شاب زي شباب الرياضة، والله من ما نجم عمي، ما نجم. نعم نعم للعراق، نعم لشيء. نعم نعم للعراق، نعم نعم للعراق. شو ماكو جمهور؟ شو السالفة ابويا؟ جمهورك اقوى مني. يقول لك ترامب ما يقدر طب للعراق، تعرفون ليش؟ تعالوا نسمع ليش. امر قبض عليه يا اخي، امر قبض عليه، امر قبض موجود من القضاء. ترامب عليه. عليه وعلى ترامب. ترامب ليش ما قاعد يجي؟ أمر بس راح قبض. يروح العراق، راح يروح. يقول لك ليش هسه ما جاي يجي؟ ترامب شباب، والله ما اعرف يعني السالفة شنو. انترنت. فيديو ما جاي يشتغل لان الانترنت، تعرفون احنا وين عايشين، بالعراق. الفيديو جاي يفتر، ما جاي يشتغل. حبايب قلبي، اذا حابين نسوي فيديو ردة فعل، انا اعرف من زمان ما مصور فيديو لان عندي شغل، عندي ظروف، بس ان شاء الله نرجع اقوى واقوى. واذا حابين نسوي فيديو شي حلو، فكرة، قولوا لي، وان شاء الله ما راح اقصر وياكم. فالفيديو راح يخلص تصوير والفيديو بعده ما مشتغل. المهم، هذا اخر فيديو. اكو هواي فيديوهات بس ما جاي ينفتحن لان الانترنت، مثل ما قلت لكم، الانترنت ما يشتغل. تعال شوف هذا الفيديو. على الاقل عندي قصير، عندي سيارة مظلله، عندي حماية ورايا تمشي. منو هذا؟ وهم حجي، ترى انا لابس رباط ولا كلمي، مو بس انت. بس انا حمايتي اقوى، انا السماء حاميتني، لا اريد حماية الارض، لا اريد هؤلاء الثعالب. وبس ابو الازرق عايش اللحظة، عاش طح. هذا هو شباب، مثل ما قلت لكم، اذا حابين نسوي فيديو ردة فعلي على فيديو دزوا لي او تراسلوني على حسابي، هاي هنا راح يطلع او هنا او هنا، ما اعرف. المهم راسلوني على حسابي بالانستغرام، تدللون. في امان الله، goodbye. قبل ما ننسى، لا تنسوا ال like والاشتراك. Bye.